Je me présente, Nour Salim Samay, dans la troisième année licence fondamentale en informatique de gestion à AFC Gnep et je suis le président de la NMC Junior Entreprise. En fait, Neapolis Marketing Consulting Junior Entreprise est un cabinet de conseil situé dans la faculté des sciences économiques et de gestion de Naples, fondé en 31 août 2018 à but non lucratif, dirigé par des étudiants qui a pour rôle l'intégration des étudiants dans la vie professionnelle et la réalisation des projets. Donc, on a pratiqué Hajet et Naqrahum en théorique. On a deux prestations de services, les études de marché comme l'étude d'image, l'étude de positionnement, l'étude de satisfaction et l'étude de notoriété, ou le branding comme design, community management et le plan de communication. Alors, la NMC Junior Entreprise est la seule GE في الكابون. Appartient au mouvement des junior entreprises اللي هو un mouvement international. بدأ عام 67 في فرنسا، بعد خلط لنا هون لتونس في التسعينات. الكونفدراسيون تونيزيان دي جونيور انتربريز بدات عام 2012 في تونس. وصلت تسنى ال شابو 38 جونيور انتربريز. كل جونيور انتربريز عندها الدومين والسيكتور نتاعها. كيف عندها المارشي ولي بريستاسيون سيرفيس نتاعها. بالمناسبة سلام عليهم الكل. كيفاش دخلت الNMC؟ كيما اي جونيور انتربريز تحل الكل ويبداو العباد يعملوا في الفورمولير. دونك انا عمرت الفورمولير، حطيت ديبارتمون بروجي بيان سور بعد ما فسروا لي كل ديبارتمون فاش قاعد يعمل. دونك كوني نبداو بالديفلوبمون كوميرسيال اللي هو باش يخرج يعمل لي بروسبكسيون باش يقابل لي كليون وهو اللي باش يجيب دي بارتنير ودي سبونسور باش يبيع ريالمون لي سيرفيس اللي قاعدين نخدموا فيهم. كيف عندنا ديبارتمون ماركتينغ اللي هو باش يخدم لا كومونيكاسيون اون لين اترافير لي ريزو سوسيو ولا اور لين اللي هي باش تكون اترافير لورغانيزاسيون دي ايفينمون. هوني نحكيو على de la NMC Junior Entreprise. Ban تعديو لي ديبارتمون اللي هو البول اوبيراسيونيل، ديبارتمون بروجي اللي باش نخدموا فيه لي بريستاسيون سيرفيس نتاعنا كيما قلتهم قبيله لي زيتود مارشي والبراندينغ. دونك عديت لونتروتيان جيني ميل فيه الوقت نتفكر لتوا معناها نهار اللي عديت فيه لونتروتيان ميم سي لي كيستيون. دونك عديت لونتروتيان بعد جيني ميل فيه لاكسبتاسيون بدات المسيره من وقتها. باش نبدا بجيت اكسبو اللي هو صالون دونتربرونيا اللي اي ممبر مازال كي دخل الموفمون باش يكونوا اول امباكت ليه للموفمون اللي باش تكون عنده لوبورتونيتي باش يعمل دي بروسبكسيون مع اكثر من 15 انتربريز. دونك بيان سور جوبس اللي باش تلقى فيه 1500 بارتيسيبون. دونك باش تقابل الموفمون لي جونيور انتربريز نتاع تونس الكل باش تشوف انرجي في كل عبد وكل حاجه هذيك باش تكون لك بالحق سورس دو موتيفاسيون ما تنجمش تنساها جنب. بيان سور ما نجمش ما نحكيش على يونغ برونور اللي هو سيمينير اللي خدمناه نحنا عام ناول اللي كان فيه 300 بارتيسيبون واللي بيرسونيلمون عندي معاه نوستالجي كبيره على الاخر. باهي انا فرحان على الاخر اللي عشت قاعد نعيش في لي دوز اكسبيريونس هيت. سينون ريالمون قاعد نشوف اللي تكون ممبر ولا بريزيدون ولا عندك اي بوست واحد اخر راهو باش تكون نفس الموتيفاسيون، جوست لي تاش يتبدلوا، الريسبونسابيلتي يمكن تكبر. سينون اي واحد عنده بوست في NMC جونيور انتربريز راهو عندنا اوبجيكتيف نخدموا عليه الناس الكل مع بعضنا سانز اكسبسيون باش نوصلوا له الكل. ما ينجم حتى واحد يوصل له وحده خاطرنا توت اون انتيتي اللي نخدموا مع بعضنا باش نوصلوا للوبجيكتيف نتاعنا. اول حاجه انا تعلمتها انه اي حاجه اللي لازم تكون تعملها يكون عندك اوبجيكتيف واضح. الاوبجيكتيف الواضح هذا باش تخلط له لازم تكون فما استراتيجي والاستراتيجيه هذيك لازم يكون فيها بلانيفيكاسيون باش انت توصل للاوبجيكتيف نتاعك. سينون زاد لازم باش تتعلم الخدمه اون ايكيب اون جروب كيفاش تضحي باش تلقى روحك في وقت تضحي بروحك على خاطرك الاوبجيكتيف هذاك اللي تحب تخلط له. بيان سور الحاجه هذه ما تنجم تكون كان ما يبدا معاك توت اون ايكيب اللي باش تبداو الكلكم تخموا بنفس ليسبري من بعد باش تلقى روحك تكتشف في روحك حاجات ياسر محليها اللي انت ميم با كنت تخمم فيها قبل. جوست بقى كان باش نقول اي اتيديون ينجم يكون يتفرج فيا توا اللي يبدا يقرا في فاكولتي يمشي يسال اسكو فما جونيور انتربريز في الفاكولتي نتاعو ولا كاين فما يشوف شنو لي بروسيدور باش يدخل. جينيرالمون باش تلقى فورمولير يتحل بوندون جمعتين تعمل لك الفورمولير من بعد يعيطولك باش تمشي تعمل انتروتيان تعدي لونتروتيان من بعد تتعدى للفاز نتاع انه تقبل ولا. حتى كان ما فماش جونيور انتربريز في الفاكولتي نتاعك راهو تنجم تكون انت اللي تعمل فونداسيون نتاع جونيور انتربريز في الفاكولتي نتاعك. جوست تبع لا نورم وتبداها انت الحكايه. C'était Nour Salim Samay de NMC Junior Entreprise pour Student Magazine.